عاشت ايدك. اثنين طبق. كفو والله بطل. عاشت ايدك بالقران بطل، بس ما تلحقني. السلام عليكم. طبعا البارحة تنسل بي والله تنسل. العباس. السلام عليكم. البارحة كنا وين؟ اقعد لا تشتغل. البارحة صدنا طبان بيمه بالهوائيه، وثقنا لكم. وهسه حاليا 8 صباحا. ليش؟ طبعا ما نايم. فهسه رايحين نوثق لكم رمي وشوي وونسه وضيم فول بالارتمس. طلق جبت غير نوعية. فهسه رايحين ان شاء الله، بس لا تنسون like والاشتراك حتى نستمر. يلا دوس like حتى نتوكل، اذا ما تدوس ما نروح. طبعا يا ولدي صار لنا ساعة نمشي نص ساعة بالسيارة، وزين هذا متروس ترس. ضو ضو فوق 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 بعد بعد. ما شاء الله متروس ترس مطموم طم. بس هاي لوحة شلون؟ والله حمو ضوء من عاشت ايدك. والله حمو ضوء عدل. بس وين راحت؟ غير. هذا المولد؟ ولو هو محصور بس. او لا. حاولت. شوف غير مكان لو هن الريش. حاولت ويا حجي. شو ان شاء الله طاب بلا بلا بلا. علق ها. يلا اخوي جيب الطلقات شنو خلصن؟ والله عندنا. بطلة يضبطن؟ نعمة اقول لك خلينا نسويهن 4 5 حتى باكر نسوي معك كبسة نسويهن. حج راح اطيح لك ثلاثة. اقول لك هاي المجموعة مال الطلق. عم داخلين طلقات للصبح. يا اخي الهواء مو طبيعي. الهواء بالضيم. يعني الهواء اذانا حيل. اذيه. طبعا يا ولد رجعنا المحل حمودي لين خلصنا طلق. هواي يسالون على الطلق هذا مال هواي الصجم. هذا الاصلي قوي حتى ما يتعقش باليد. هاي النوعية تخبل. شفت شلون يطيح الطبانه والزاجل يطيح فد يعني قوية حتى تجي عدله. انا اشتري ب1500 هذا. شوفه فد قوي ممتاز كلش. نفس الباكيت ذاك كله ب1500. افضل شيء تاخذونه، انصحكم نصيحة بها. هسه حاليا رجعنا راح نشحن light بعد مثل ما قلنا، وبنرجع لو نروح للبستان لو نروح للضغط، لان هواي بي طبعا متروس ملدود لد. هسه يا ولد رايحين يمنا محل بي كهرباء، طبعا كهرباء محلنا، راح نشحن ال light لان ال light طفو ما نقدر نصيد بيه، الدنيا نقطت وبرد صار يقتل، فرايحين لمن؟ رايحين للبستان. لا يطفك راح نشحنه. هسه تقريبا ب 11 بالليل راح نشحنه، وهذا ندى ومطر قليل راح يذب روحه ذب الفخاتي والطبعا. فابقوا ويانا اليوم ممتع، اليوم من الصبح. راح نرجع للضغط. ونرجع للضغط همه ونطيح. وخلصنا الصجم على العلم، روح جيب الصجم اشتريت وجيت الصجم الاصلي. هسه حاليا رجعنا، ما شاء الله الطير ما شاء الله. عقب ما شحنا ال light. يلا اخوي توكل بالله، اسحب مالتك. بسم الله على راحتك. صفرناها بس مو على البعد، صفرنا على القرب. اي والله بعد بيد الله. لحظة. هو فوق. وين؟ على هاي؟ يا الله بسم الله. فوقها؟ كل الزين. كل الزين؟ كل الزين. اذا وصلنا نرميك اخير شيء الحلقة الاخيرة. بس ضويلي زينة. عفوا يا اخي المهم شغله هو ما بيشحن. هذا الدقمه نعطيه عليه. يلا روح. وين طقت؟ انا ما شفت طلقه، بس شوفوا الطلقة. طقت واحد. جوا؟ يعني الستار. والله كفو. والله عمي بطل بالحسين 40 متر طيحه. عمي بطل. هاك هاي السكين تعال. اوقف فوق، خل نشوف، اوقف اوقف اوقف. والله كفو عمي، هذا الازرق. هذا الزرقي. هذا عمي كفو. والله طاق. والله عمي انا قلت ما يطيحه. طاق براسي. والله قلت ما يطيح. حل هاي الزنجيل قلبي. مال قمصله. بس هذا سباق. والله عم بطل تحدي قوي كلش. ما شاء الله. ايه ولك طاح ما شاء الله ما شاء الله عاشت ايدك. طاح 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 طاح. والله كفو والله كفو. ارميها ارميها ارميها. وين طاحت؟ بالنار ها؟ اروح اجيب نفسي. وين اقول لك؟ وين طاحت؟ هاي الصفحة مو؟ وين هي؟ لا اعتقد انها حمودي ولا والله هناك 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 هناك. عشت هناك، هاي الصفحة طاحت هي. حطت طاحت طيحه. طبعا وين لقيناها بس مصوبه بعد ما بيها شيء. خذ ال light وروح، يلا. تعال قدام. روح روح روح. لا تحكي. وين مصوبه؟ وين؟ ايه. ما شاء الله. ايش طبعت؟ إيه. لا طفت light، هذا عندي light. هاي طبعا تقول بجناحه. بجناحها. لو بصدرها طالعه كلش، طايحة مكانها بالله. ما شاء الله. شوفها، هاي طقتها. ما عندها حلقات؟ لا. طبانه. ما شاء الله. طبعا يا وليد الطير من طيحه يكون نجيبه اللي يصير بحرمان، حرمه حرامات. حرام. تجيك الثانية. والله عشتي. هاي الثانية. يا الله ما دام صفرت. ان شاء الله. ويلي. هاي لحظة. وين لايتك؟ لا مو مخليه لك هذا. ما مشغله. اي ما مشغله. شلون مشغله؟ حجي اختار اللي يعجبك، عين. اريد هاي. هاي الولد هذول. هاي يلا. هاي شوفه. يلا. عينت الوحدة؟ يلا روح. طارت. طارت. فتولي. تبقى صوبت. ترى كلش بعيد والله. كلش بعيد. بس هي. يلا روح. اخ محير شو طقمه. ايوه ايش ايدك؟ تدري بيها؟ طقيت؟ بس ما معقولة ما طاحت. ليش ما ادري. ان شاء الله راح تطيح. يلا روح. لان هاي طقه مو. طبعا يا ولد هسه صار لو 12. جناحه؟ 12 ونص، الجو بارد. ما شحن light. جو. طق غيرها، طق غيرها. والله. اريد هذيك المعزوله اللي بالنص. فما تلوح حمود. مع الاسف. اسكت تسكت. نسيت. هسه هيجي هي من ورا من قدام تجي بيها. يلا. مسافة. كلش هو عادي. سياسوش ترى مو بيها. لا اخوي هوا وبعيد شو صيته شي. لا هو مو طبيعي. عشت ايدك والله. هسه يلا. عمي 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 عميته؟ والله عاشت ايدك وكفو وكفو طين light وكفو. والله عمي جابها كبيرة. جابها عاشت ايدك. هاي ما شاء الله بس طينه قلة. ما شاء الله كبيرة هاي. صدق كيلو. ميتة شنو عدله؟ ما شاء الله. ما شاء الله. والله طاح الشفت. تدري؟ تدري حميد ثقيلة؟ ما شاء الله. ما شاء الله double. مو قلت لك يا اخي اريد هاي الكبيرة؟ والله ما جبتها. لا والله. والله العظيم. وراح اجيبا زوجته. يلا جيب زوجته. يلا اذبح. اها شوية. روح. اريد اشوف لمعة لمعة بعيون. هاي لمعة. بيها والله. هاي وين طقتها؟ بيها عم بالصفح. ها؟ بيها اطباع صفح يمنى يسار. ابو جاسم ايش راح يسوي لك من خطه؟ يلا ابو جاسم. والله كفو. قطع؟ والله عشت ايدك. يلا جيبها سيد. مو قلت لك بعد عملك شيء قوة. جاسم منو عليه؟ والله كفو. والله. بس سيد ضوء وين طاحت ذيك؟ شوفها. جلده. طلع سكينتك. جمال جمال. طيحه عملاقة. هذا الثاني. والله طيحه طيحه عملاقة ما شاء الله. شنو يابا طاحت ميته؟ طين طين هذا مش ميته طاحت، تعال ضوي منها. ما شاء الله. كبيرة هذا. فعلا شنو؟ والقراب اللي ضوي بيه هذا؟ لا لا، طبانه هاي. هذا زرقاء هاي. زرقاء ترى 60. بعد راح فيك تحطيه مرة ثانية. ما شاء الله. اللهم صل. ما شاء الله. طلع سكينتك فوق. هاي طاحت طاحت الخير. مثل طاحت الفصل. اوه والله ملك. طاحت. بالحسين ملك. هاي طاحت، تطيح ما تضل. سبحان الله، خير طلقه. بس كم تطيح؟ تطيح تطيح تطيح. بس كم تطيح طويلة؟ هسه بعد ظهور الصواب هاي طاحت. قامت ترف. شوف. بس ناخذ بجناح يا ولد. هسه احنا رايحين ان شاء الله، وباكر ان شاء الله نكمل ونسوي لنا كبسة طلعه ممتازة بيهن. بس خلينا نشوفكم البعد ايش قد جاي نطقهن ونلوحهن. يعني مو حقنا جاي نطيح شيء قليل، يعني بعيد كلش، وهاي بدون ناظور، يعني فرضه وشعيره. والله يعني كل زين نطيح اي شيء جاي يطيح بعد وهو عالي وبرد. هسه الساعة تقريبا 12:30 احسب الوحده، بعد الوقت يتاخر. هسه رايحين ان شاء الله، وباكر راجع لكم، ابقوا ويانا. يا الله، اصبحنا واصبح الملك لله. هسه حاليا استوى طر الشفاق، غاب شيء تقريبا. هسه حاليا ب6:15 استوى طلع الفخاتي. ما شاء الله، والتجهيزات هاي ما شاء الله، وهاي تجهيزات وهاي طيور بحصدناهن، بعضنا طيرتين ما جبناهن. ما شاء الله، هاي الجدوره، هذا التمن اللي منقع. وهسه طلع ناخذ مي. ترتيبات، شنو الترتيبات مرتضى؟ فول على فول. يلا يلا، وهاي الهوائي طلق الرهيب، نتوكل ونروح. وين هي وين؟ طاحت ها؟ ايه. ما ترجع. شو الريش؟ وين؟ الريش طار شنو؟ اعبر وروح. يعني عالم ثاني. تعال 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 شوف. شو الباب؟ كذا طير. خرب يوم كل اجل لوحة. عاشت ايدك، اثنين طبق. والله كفو. طبق ما شاء الله. طق طق نفسي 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 هو صار. لا لا تبي. يلا روح. ارجع اثنين. اوف طارق. عبرا. ما شاء الله. ما شاء الله. وحش عملاق عملاق. عملاق شنو؟ والله. كيلو مو الكيلو. اسطوري. شو هذا الدجاجة. ما شاء الله. هسه اخوي هسه شنو طبخ؟ نطبخ كبسة طبخات. يلا خل نروح الثاني، هاك السكين. ايش؟ هاك السكين. ما يطيب وجهه. ما يطيب وجهه حسين. وين الطلقة؟ اوف اوف اوف. شفته ولا يدري ولا يحس. يا فضل صوت تصفير. يا اخي صوت بيه صوت بيه. الريش صدق؟ لا تقني بعد. ذاك راح. صار يطلع هسه. يلا طبق طبقي. لا طبق. عاشت ايدك. حضر حضر. شين على الطاير. يلا طق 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 روح. خي حط خي حط خي حط. افا عليك. لا لا طقه. راح تخلص طلقات علي. هذا يمك، هذا يمك، طقه هذا. تقدم تقدم علي، تقدم علي. لو فارغة؟ فارغة شنو؟ فارغة؟ راح يطلع يطلع. وين طلع؟ هاي شنو هاي؟ خاف عاصي بطنه. لحظة لحظة. شوف حسين ما ادري طلقه وين جت. بالله اعطيني اياها. هاي الاخيرة. بل اعطيني اياها. اعطيني اياها. هات شوف. طلقه ما ادري وين جت. يعني ماكو هيك. صكيته. ترى سافرت. حطيت على الصفر كذا. اللي طلقتها لا. تكسر جناحه هو. طيحه طيحه، لا لا طيحه من يمك. طاح. فعليك جبته بطلقه واحدة. بس خليها جوا، انت جوا خليها مصفر عدل. جيب جيب ذاك، جيب ذاك، راح راح جيبه. فعل شنو؟ هك. هك. تعال عم تصوير. كثر بيهم. ما شاء الله. اي كفو والله كفو. تعال تعال لا اركض اركض. لا لا طق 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 طلقات ما عندنا. يلا يلا تعال. شفتها؟ روح. والله ايش ايدك بالقرآن بطل بطل بس ما تلحقني. يلا ما شاء الله. بالاخير طبعا. اوف اوف اوف. على شعار الاخر. وهذا هو زاج. اعطيني مدة، اعطيني اياها واذبحها. ما شاء الله خير وبركة اليوم. لو باقي نبقى هنا شوي نقعد هسه يجي. يجن. يلا طلع 60. عاشت ايدك. لا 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 مكسور جناحه وطلع. لا والله. باوع بالباب فوق كلش. بالباب فوق. يلا. ايه؟ ايه. حسين من يمك؟ وعلى ذن زوجه بالنص. بالنص الزوج. راح يطيح، راح يطيح، راح يطيح. ها طلع برا. ها، اركض اركض اركض، شو الريش. العوف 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 العوف، ناي كافي كافي. ما شاء الله نعمه. وبعدنا بقى واحد هناك ان شاء الله خير وبركه. وين؟ كفو والله بطل. هاي الحركة اللي اريدها، هاي الحركة اللي اريدها. بطل عمي، بطل وكفو اثنينهم. حضر سكين، حضر. ايه وين طاح؟ ما شاء الله. تعال تعال تعال، هذا تعال، ذبح ذبح اخوي اخوي. ما شاء الله. كذا كذا راح يفلت. يلا روح له. ما شاء الله، روح روح. لحظة، يلا روح. ايش عجب؟ انا اقول لك ايش عجب؟ ما طالع بس راسه. بس يلا. طقيته ترى. هذا قدامنا. ذاك طاح نزل. هذا قدامنا فوق. على راحتك. هم طقيت. والله. بس يطيح. على راحتك، خليه في الزين. شلون انا؟ ليش ما تقرب شوية؟ هذا لازم يطيح لي 100%. ليش ما تقرب شوية؟ لا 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 لا. طق طق ذاك الطرف. طق ذاك الطرف. بي ها؟ طقيته. طاح. يطيح يطيح. انتهى هو. بعد بعد بعد. بس بعد بيروح بعد. طاح طاح. انتهى. راح يطير. لحظة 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 لحظة. حط. مو بي. عاشت ايدك بطل والله. كان الثاني ما ذبحه. تماثيل. عاشت ايدك حبيبي. وهذا طير ما شاء الله. تقريبا البارحة صدت 5 من 4 واليوم فوق 10. نعمة وخير وبركة. وهذا الطير ما شاء الله نعمة. كله بالراس. كله بالراس زواجل؟ لا كله طبعا. طبعا. طير وطبعا ما شاء الله. كم وحده؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 والعاشر هسه يجيبك تصور. خير وبركة ان شاء الله. هذا الصيادي.